الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين. نتكلم اليوم إن شاء الله عن المبحث الرابع من مباحث الكتاب، وهو بعنوان اللحن. واللحن في اللغة هو الخطأ والميل عن الصواب، وفي الاصطلاح في اصطلاح أهل الشرع وأهل التجويد هو الخطأ في كلام الله سبحانه وتعالى. فأي خطأ أو ميل أو انحراف في كلام الله سبحانه وتعالى يسمى لحن. لذلك اللحن يقسم أو الخطأ في القرآن إلى قسمين: لحن جلي ظاهر لجميع الناس، ولحن خفي. فاللحن الجلي هو الخطأ الذي يطرأ على اللفظ فيخل به إخلالا ظاهرا، أخل بالمعنى أم لم يخل به. وقد يكون أنواع لذلك اللحن الجلي، فممكن إبدال حرف مكان حرف. مثلا خلق الإنسان من طين، بدل من أن يقول مثل ما قلت من طين يقول من تين مثلا، يبدل حرف الطاء مكانه تاء، فهذه خطأ في إبدال الحرف. في ممكن إنسان يخطأ في حركة، يبدل حركة مكان حركة. صراط الذين أنعمت عليهم يقول صراط الذين أنعمت عليهم، خطأ فيه لحن جلي بأنه أبدل الحركات مكان حرف وغير المعنى. ممكن كذلك أنه يسقط حرف أو يزيد حرف، مثل قوله تعالى مالك يوم الدين، يزيد في بعد الكاف ياء، مالك يومي، كأنه حط حرف الياء. كذلك ممكن إذا في سكون هو يقف عند السكون وهي ليست ساكنة. إياك نعبد، هي دال مضمومة، هو يقول إياك نعبد، خطأ، لابد إياك نعبد وإياك نستعين. فهذه بعض الأشياء في اللحن الجلي. كذلك التشديد مهم جدا في سورة الفاتحة، مثلا إياك يقول إياك، فهو كأنه أسقط حرف وما شدد حرف الياء، فيكون خطأ ولحن جلي في سورة الفاتحة. فما حكم هذا اللحن الجلي؟ ذهب العلماء إلى حرمة اللحن الجلي إجماعا، ويأثم القارئ بفعله. لكن من وقع في اللحن الجلي لكبر أو لعاهة فالواجب عليه أنه يتعلم ضبط تلاوة سورة الفاتحة أو غيرها من السور. هاي بالنسبة عن اللحن الجلي. اللحن الخفي هو النوع الثاني، هو الخطأ الذي يطرأ على اللفظ فيخل به إخلالا يؤثر في رونق وفي حسن القراءة، وسمي خفيا لأنه لا يعرفه عامة الناس، بل يعرفه من تخصص وتعلم علم التجويد. وقسموا اللحن الخفي إلى قسمين: قسم يعرفه عامة القراء مثل ترك الإدغام في موضعه، وكذلك الإظهار والترقيق والتفخيم، هاي يعرفه غالب القراء. وقسم لا يعرفه إلا المهرة من القراء، مثل تكرير الراءات والمبالغة في الغنات. طيب ما حكم اللحن الخفي؟ عند كثير من العلماء أنه هو مكروه. اللحن الخفي مكروه كراهة دافعا للإحراج، وبعض العلماء كما عندكم في الكتاب أنهم يرون بتحريم اللحن الخفي. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.